نبكي عليك يا بلادي، حبوا يغرقوك كي التيتانيك. المرفهين بال passeport diplomatique يهربوا منك الهيك ويعيشوا انتيك، والزواولة من تحت يستناو الموت فيك، وهما كي الجماعة هذيك اللي كانت تدير في la musique. يا شا راك زعفان؟ اني زعفان، وليدي في السبيطار يموت وانا نتفرج، وانتوما la grippe تداويوها في الخارج، وكل يوم كي تموت مرا حاملة حصلوها في الطبيب والقابلة، ماشي في الحالة اللي خليتوها هاملة. اني زعفان كل universitaire ب master في طابلة تاع دخان، وكافي ب niveau primaire يدير les affaires والقانون في البرلمان. ولاتكم ما خلاو حتى مكان، حوسوا كاع البلدان، وانا كي ماشي وليد فلان مشتاق حبه بنان. يعطيكم الصحة كي باطل الاكسجين، وان شاء الله كش ما يبان نديرو لكم تيليطون ونعاونوكم بالشي اللي كان. يا شان راك زعفان؟ راني زعفان parce que كلاو l'autoroute، والضحكة الصفرة حسدتني في باطا ياورت. راني زعفان parce que ما عندكمش دراهم تخلصوا الخدامين، طلع تخلصوا الفنانين المخنتين. ما قدرتوش توكلونا السردين، بصح وكلتوا الحوت بالحراقة اللي راهم هاربين. مالا نسمح فميمتي ونقلع مع ولاد حومتي في الشالوتي، parce que ما عنديش كي ولادهم double nationalité. ما فهمتش انا وين راه ال défaut باش ما يطلعش ال niveau. الحمد لله la solution لقاتها وزيرة التعليم كي نحات بسم الله الرحمن الرحيم. راني زعفان parce que تلعبوها تحبوا l'Algérie، وانتوما كيما الطوم حابين غير تاكلوا الجيري. يروح لي العقل ونحب مهبل في 2017 الناس مازالها تاكل من الزبل. حقي اللي ما كان والو نحلم به قبل ما نوض، وتقولوا لي نديروا الزوج تاع les coupes du monde. مالا راني زعفان، راني زعفان parce que خوفتوني بعقلية حتى لا ننسى. ما تخافوش عمري ما ننسى باللي في بنط الحامات والدراري والنساء، باللي في التسعينات لقيتو العفسة ورحتو كامل لفرنسا، وليد الشعب اللي خلصوا باصة وحدو اللي قاسة ماشي صحاب الكراسة. انا ما نسيتش، ماشي كيما نتوما درتو قانون المالية زدتو الكلش ونسيتو الشهرية، وكي ديروا حاجة شغل درتو فينا مزية، alors que هذه خدمتكم وبلا مزيتكم، وقد ما ديروا مازالنا نسالو لكم. ما بالك نتوما تنساو باللي ربي راه فوقكم. راني زعفان parce que ما تحشموش على هاد الشيء اللي مات الكولونيل عميروش. يا ديدوش قطعت لياس ومانيش لاباس، على جال الرخاس ولاو يحرشوا بينا الجناس. يا السي الحواس في عود يبداو مساس ويربيو الناس، حنا راهم يبنونا في الحباس. ولادكم les papiches في la tour Eiffel يقراو موليير وفولتير، وانا بالخبط والكتب تاع قناة الاستحمار حبيتو ترجعوني حمار. تستاهلي اوسكار تاع التروطوار، الاخبار تاع ال regard يا صحافة العار. واذا القبيلي مرضاش وكان هدار وخرج وقال y en a marre، ديروا له ticket باللي ما يصومش رمضان، ولا حب يقسم البلاد ويشعل النار. درتوا لنا Despacito بتجيح تاكلي الدجاج و l'équipe nationale، ودوكا بينا بسيطو بسيطو كي خرجنا من المونديال. راني زعفان، راني زعفان، ما فهمتش كيفاش خليتونا retard وافونسينا غير l'arrière. Pourtant ربي عطانا الصحاري الجبال والبحار، وانتم عطيتونا غير الكاشيات والتعمار. ما لا يجي النهار كل حقار يدخل في مزبلة l'histoire. ادوا les postes و1000 المليار تاع دولار راهي ليكم، كلوها ما تخليو حتى دينار، بصح ما تلحوناش غير l'espoir. هادوك حملات تاع الدولة وهذه حملة تاع الزواولة. أنا نحب بلادي واحد ما يقريني الوطنية، مانيش أيادي خارجية وماشي داخلية، والله واحد ما راهو يحرش فيا. كلامي خارج من القلب بلسان الشعب والزوالية اللي عايشين في الميزيرية والشح. جمعتو انا انستينا بيديا، قسما قسما بربي النزلات والاراضي الطاهرات، ومن جميع واحد على البلاد هادي مات. غير نموت عليك يا بلادي، حبي وفؤادي، فاشهدي فاشهدي باللي راني زعفان. إذا أنت تاني راك زعفان بين روحك ب j'aime في هاد la vidéo، وما تنساوش abonnez في la chaîne YouTube تاعي هنا باش يجيكم كل جديد.